السلام بنات، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم البنات؟ كي دايرين مع الصحة؟ كي دايرين نتوما؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتمنى للناس اللي داخل الوطن ولا الناس اللي خارج الوطن، كنشكركم بزاف على المتابعة وكنشكركم على ال like وكنشكركم بزاف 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 على اللي ما متبعنيش البنات دير abonner باش اللي حطيتها ان شاء الله في القناة ديالي توصلكم ان شاء الله. والله يسهل عليكم والله يفرحكم كما كنقول لكم، لا الناس اللي داخل المغرب ولا صحاباتي ولا الناس اللي خارج الوطن. شكرا لكم بزاف بزاف بزاف، كنحبكم وكنموت عليكم وشكرا لكم بزاف. اليوم ان شاء الله نبداو بالبيضاء ونتبعوها الحنطيه ونتبعوها السمراء، نشوفوا الفال ديالكم اليوم واش طالع لكم ان شاء الله. نتمنى اي وحده كتشوف هذا الفيديو نتمنى داكشي اللي في خاطرها ان شاء الله يكون الخير. الله يحفظكم ويسهل لكم، نتمنى لكم غير الخير ان شاء الله. الله يفرحكم ويسهل عليكم في هذا النهار باش ما تمنيتو. ديري البيضة قلبك تخمامك باش يتيك الله. بيضة ديري قلبك تخمامك باش يتيك الله اختي، قلبك تخمامك باش يتيك الله. بيضة قلبك تخمامك باش يتيك الله، ان شاء الله يكون الخير. ديري اختي قلبك تخمامك، قلبك تخمامك باش يتيك الله، قلبك تخمامك باش يتيك الله، قلبك تخمامك باش يتيك الله، قلبك تخمامك، قلبك تخمامك باش يتيك الله، قلبك تخمامك باش يتيك الله. البيضة وديري داكشي كاع اللي نويتي في خاطرك ان شاء الله يكون الخير. قلبك البيضة تخمامك باش يتيك الله. سمحي لي مع الصبية البيضة مع الصبا، ما كي مع الصبا وحاولي على راسك. قلبك البيضة على عتبة او تغيير العتبة او تغيير العمل. قلبك على بيت فراشك، ولكن ان شاء الله مازال غتكون عندك فرحه ومازال غيكون عندك زر، اما خطبه اما ورقة الحلال. الله يفرحك ويسهل عليك، انك كنشوف عندك فرحه جاياك يا البيضة ان شاء الله يكون الخير اختي، الله يسهل عليك. شي وراق مازال غادي يكون عليهم الخير ان شاء الله، الله يسهل عليك. سمحوا لي كنتعطل عليكم بزاف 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 بزاف، عرفتي راه كيجوني مكالمات، كيجوني كومونتيرات، كيجوني ميساجات في الواتساب، علاش غبرتي، علاش شنو عندك، شنو علاش ما كتعيطيش، علاش ما كتجاوبيش، علاش ما كتحطيشنا في القناة في اليوتيوب وهذا الشيء. كما قلت لكم خدامه، هذاك الشيء علاش ما عنديش الوقت وصافي. الله يسهل عليكم البنات. البنت البيضاء نبداو قلت لكم بالبيضاء ونتبعوها الحنطي ونتبعوها السمراء. البنت البيضاء فاشلة، خصام، فراغ، عاطيه بالظهر، معجون اللون، عريض الكتاف، اللي عنده ركبه الحديد. كنشوفك عندك خصام، عندك فراق معاه، عندك مشاكل معاه. الله يصبرك والله يعافيك ان شاء الله، مازال غادي يكون الخير، لانك تنشوفك انت عاطيه بالظهر، هو تيشوف لك، ولكن انت اللي ما باغاش الرجوع او شتي شي حاجة من هذا السيد، لان هذا السيد هذا بعض المرات تيكون بحال اللي كنقولوا في عنده النية، وبعض المرات ما كيعطيكش النية ديالو، لان شوية كنشوف عنده شوية ديال الغدر، عنده شوية ديال ما كيعطيش نيته كلها لك. وان شاء الله اختي الله يسهل عليك، مازال غتشوفي واحد اخر من غير هذا الحنطي هذا، مازال غتشوفي واحد طايحة لي البلاد بعيدة، طايحة لي بزاف ان شاء الله. الله يفرحك ويسهل لك الحنطيه. هاد المعجون البيضاء وهاد الحنطي اللي قلت لك انا مازال غيتغير ويتقلق، بحال ما يعجبوش الحال، ما يسمعك، وصلتي لواحد الدرجة زوينة ان شاء الله، وتعرفتي على الشاب اللي عنده البلاد البعيدة او عنده الطريق البعيدة طايحة لك بالزهر. الله يفرحك ويسهل لك. الحنطي ما غيصلحش لك يا البيضاء، كاين كذوب، كاين الغدر، كاين شي ما عندوش الوعودات، ما عندوش، المهم كيقول شي هضره ما كيطبقهاش. وان شاء الله يكون الخير. البيضة اللي عندك كاينين البيضات عاوتاني اللي عندهم الراجل طويل عريض الكتاف، اما هو في البلاد البعيدة اما كيشوف الطابلات المخزن. ان شاء الله مازال غادي يكون عندك علام فرح ليه على ثلاثة الاوقات، وتكوني فرحانة ان شاء الله. الله يسهل لك والله يفرحك، ومازال ربي غادي يسهل لك ويسهل لك الامور ديالك. البيضة ردي بالك من واحد القصيرة سميمره شوية في جو صاحبتك ولا الله اعلم تتشوف لك، ولكن ما كتبغيش لك الخير. هذه كتدي غير المعلومات ديالك، ولكن المعلومات ديالها ما كتعرفيهاش علاش طاويه وعلاش ناعسه، وانتيا كلشي كتسرسبي لها. ردي بالك من هاد السيدة هادي، مازال ربي غادي يسقم لك ومازال ربي غادي يسهل لك الامور. درتي شي حاجة او خدمتي شي حاجة وما ما ما ما, ما بانت لك لا خدمة لا حتى حاجة، ما تقلقيش، خليها في يد الله وربي غادي يسهل لك الامور. كتفشلي وكتعصبي وكيجيك بحال الخمولات وكيجيك بحال الكسل، ولكن حاولي على راسك شوية، حيدي من داك التخمام وحيدي من التفكير بزاف. البنت البيضاء. ان شاء الله مازال غيكون الامور ديالك وكتفكري في البلاد البعيده، مازال غتكون البلاد البعيدة البيضاء، ومازال غادي يكون مازال كاين الناس غادي يوقفوا معاك، ومازال كما قلت لكم في الاول مازال كاين اوراق الحلال، ومازال كاين فرحه على طابله المخزن. بالنسبة اللي عندها زواج او عندها خطبه او عندها شي حاجة قريبه ليها، ان شاء الله راه هادشي اللي قلت لكم مازال غتكون عندكم على فرحه ان شاء الله على ثلاثة الاوقات. الله يفرحك ويسهل عليك. وانتيا عندك الزيارة البيضاء، هاد البيضاء هادي كتزور وما بقاش كتزور، حاولي شوية على راسك. عندك حتى الزيارة وحبستي الزيارة ديالك. زوري نتوما كتواعدوا وما كتنفذوش هذاك الشيء اللي بحال اللي كنقولوا حنا الوعودات ديالكم اللي كتعطوا في الزيارة. اللي عندها البيضاء، اللي عندها شي زيارة تقضيها، لان نتوما اللي جبتوا المشاكل عليكم. كنقول لكم انا ديما تنقول لكم في الخط ديالي ولا في هكا في الفيديو، ولا حيدوا على الذبيحة وحيدوا على الزيارة وحيدوا على كلشي، لان داكشي تيبقى تابعكم، ولا ما طبقتوش كيرجع لكم في الصحة، تيرجع لكم في خدمتكم، في حياتكم، في كلشي. كلشي كيتعطل لكم، كلشي كيتعكس لكم، لانكم نتوما كتواعدوا وما كتنفذوش بالوعد ديالكم مع الجواد ديالكم. اللهم خلوها في يد الله وربي اللي كاين. راني شي حاجة نتجه للقران ونتجه الرقية الشرعية، انا كنوصي بالرقيه الشرعية والقران فقط، والله اللي كاين. الله يسمح لنا ويسمح للجميع. دابا نشوفوا الحنطيه. الحنطيه نشوفوا قلبك، تخمامك باش يتيك الله. اما هادشي مجرد غير قراءة الورق فقط البنات، اما اللي دارها ربي هي اللي كتكون مجرد قراءة ورق، ما كتزيد ما كتنقص. اللي دارها ربي هي اللي غتكون، ربي اللي كيسير الامور ديالنا ان شاء الله. بغيت لكم غير الخير، يكون الخير ان شاء الله، ولا يعلم الغيب الا الله سبحانه وتعالى. دابا نديرو الحنطيه. قلبك تخمامك باش يتك الله، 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 قلبك تخمامك باش يتك الله. قلبك على فلوس، الحنطة بغيتي الفلوس ان شاء الله مازال غادي يكونوا. شي سميمره كتشوف شي فلوس ديالك، او انت مسلفه، او كاين غيار، او شي وحده غتطلب منك فلوس بلاش، او انتيا تشمتي على فلوس مع السمراء. ان شاء الله الله يسهل عليك والله يفرحك. الحنطيه انتيا ويعطيك ما نويتي في خاطرك ان شاء الله، يكون خير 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 في خير ان شاء الله. الله يسهل عليكم كاملين البنات، الله يحفظكم. اللي بغات شي حاجة الله يحققها ليها، الله يفرحكم ويعطيكم ما نويتو في خاطركم. نتمنى لكم الخير، الخير العاجل وليس آجلا، خيرا عاجلا يا رب. بالنسبة الحنطيه هضره وكلام، هضره وكلام، وتغيرتي عليها وبكيتي بالدموع. الحنطيه طيحه لك الشمعة الحنطيه، او كتخدمي من البعيد الحنطيه وبكيتي هاد ثلاثة الاوقات، هذه 3 ايام او 3 سيمانات بكيتي فيها، كيجيك الشمع من البلاد البعيدة، او هضره وكلام وتغيرتي عليها، ولكن كاين حتى الشمع كتغيري على. عندك رجال الله مرة فرحانة مرة مغيرة، وحتى لا تخدم لك الشمع دغيا كيتشد فيك، انك كنشوف كتبكي وكتعاني بزاف الحنطيه. والله ياخذ الحق وان شاء الله يكون الخير، مازال ربي يسهل عليك ويسهل لك الامور ديالك. الحنطيه اللي كيتخدم لها الشمع من البعيد وكيبغيو يغيروها، الله ياخذ حقك. وبعض الحنطيات كاينه فرحه وكاين زر مع البيض قصير مربوع القد، ان شاء الله مازال تكون حاجة ثقيلة ولا حاجة جديدة تكون بين يديك ان شاء الله. الله يسهل عليك والله يفرحك يا الحنطيه. وكاين وحده بيضاء اما من العائلة ديالكم عندها ولاد، هذه عندها فايته مغيراكم وفايته مقلقاكم، كتكونوا فرحانين كتكون، ولكن كنشوف حتى العتبة ديالكم شوية فيها الغيار. كاينه واحد البيضاء ما كتبغيش لكم الخير، تابعاكم لا انتيا لا حبابك لا كاع اللي نتوما اللي في الدار، والديك ولا خوتك متابعاكم بالسحر، كدير لكم السحر. هذه ردوا بالكم من البيضة اللي عندها وليدات كتدخل عندكم، او فايته داخله عندكم، او فايته وقع لكم مشاكل معها. ان شاء الله اختي الله يفرحك. كاين تليفون على البلاد بعيدة على 3 اوقات بعلا نفرح والله يفرحك. ومازال عندك تغيير العتبة، كتفكري في تغيير العتبة او تغيير من المكان للمكان، اما خدمة اما دار، اما مازال غتكون عندك بعلا نفرح والله يفرحك ويسهلك. وبالنسبة اللي عندها قصير سمر اللي خدام في طابله المخزن ديال الكسوة، هذا غيار او خصامه مشى بحالو، ما كاين لا زواج لا حتى حاجة، هذاك راه باغي يتفلى مشى بحالو، الله يعاونو ويسهل عليه. وانتيا الله يعطيك ما احسن منه ان شاء شاء الله. الله يسهل عليك. مغيرة على شي فلوس او باغية فلوس او تقلقتي على فلوس، وان شاء الله مازال غادي يكونوا بالخير ان شاء الله. والفرحه مرة تفرحي مرة تفشلي، مرة تفرحي مرة تفشلي، ولكن الله ياخذ الحق. وبالنسبة للحنطيه كاين واحد بيض طويل كتشكي فيه كيدير لك السحر، بيض وطويل وعرض الكتاف، تتشكي فيه كيدير لك السحر، كيدير لك اختي السحر وكيخدمك هذا، او هو كيخدم راسو بيدو. انا كنشوف هذا السيد هذا اللي عندها الحنطيات، اللي عندها الطويل وبيض وعرض الكتاف، راه كيخدم شي حاجة بيدو ليك نتيا. بعض المرات ما كتحسيش براسك كتولي، بعض المرات كتولي مزيانه. المهم هذا السيد هذا كنشوف تيخدم شي حاجة بيدو. ها هو تنشوف طايح له الزر على عتبة على خدمة. ان شاء الله اختي يكون الخير، وزا ربي يفرحكم ويسهل لكم، يفكوا شوية راسكم من فكوا شوية راسكم وديروا شوية ديال التفوسيخه، مازال ربي غادي يحن عليكم ويفرحكم. وبالنسبة اللي عندك الحنطة اختي، الحنطة متزوج، الا قال لك ما متزوج عنده المراة ديالو، وكاين الرجوع مع المراة ديالو. بالنسبة اللي عندها الحنطي كاين الرجوع مع الزوجة ديالو. الله يسهل لكم والله يفرحكم. دابا نشوفوا السمراء شنو عندها من بعد ما درنا الحنطيه. نشوفوا السمراء ان شاء الله يكون الخير. السمراء يا السمراء، السمراء فينك يا السمراء؟ شوفوا علام الفرح، الله يسهل عليك. هو هذا ديري انت اختي قلبك تخمامك باش يتيك الله، ان شاء الله يكون الخير. ديري قلبك تخمامك باش يتيك الله، قلبك تخمامك باش يتيك الله، وديري داكشي اللي في بالك يا السمراء. نشوفوا انت ان شاء الله، نتمنى يكون هذا الفال تا هو زوين ان شاء الله. بالنسبة للحنطيه فوسخوا راسكم شوية الايامات، كتحسوا براسكم ماشي حتى تما. انا ساليت الكارطون باقي كنهضر على الحنطيه. فوسخوا حبيباتي شوية راسكم، كتحسوا براسكم ماشي الحنطيه اللي كانت شحال هادي. الحنطيه تبدلات بزاف، حتى وجهها كيتبدل، حتى الصبغات في وجهها ولاو، حتى وجهك ما بقاش صافي. الحنطيه ديري اختي قلبك تخمامك باش يتيك الله، قلبك تخمامك باش يتيك الله. السمراء ان شاء الله يكون خير. انت يا السمراء ديري اختي قلبك تخمامك وان شاء الله يكون خير. نتمنى هذا الفال يكون زوين. السمراء قلبك تخمامك باش يتيك الله، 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 قلبك تخمامك باش يتيك الله. قلبك كاين خصام، كاين مشكل مع البيض الطويل العريض كتاف، عندك مشكل معاه او هو بحال قلب وجهه بدون سبب. واخا اللي عندها السمرة اللي عندها البيض حاس براسو ومنفخ شوية، خليها اختي تيتفش وغادي يرجع راسو. بالنسبة للسمره اللي عندها البيض طويل حاس براسو هو اللي فاهم وهو اللي عارف، نتيا ما عارفه والو. السمرة نتيا ما عارفه والو، ولكن خليه تيندم على داكشي اللي كيدير فيه. السمرة طيح لك زهر في زهر، راجل قصير مربوع القد اللي عنده خدمة في طابلات مخزن، عنده منصب او عنده المهم تنشوف عنده هبه. ان شاء الله اختي الله يسهل لك معاه، الله يفرحك، عندك زهر زهر معاه ان شاء الله، الله يسهل. الا ما كتعرفيش مازال غتلاقي معاه هاد السيد هذا، تنشوف مزيان اللي كما قلت لك اللي عنده هبه، خدام في طابله المخزن. ان شاء الله اختي الله يفرحك ويسهل عليك فيه ان شاء الله، الله يفرحك. التليفون هضره وكلام على ثلاثة الاوقات بعلام فرح مع الحنطيه ان شاء الله، الله يفرحك ويسهل عليك. مازال غتكون طريق قصيرة مع الحنطيه على حاجة ثقيلة ولا حاجة جديدة بيناتكم، هضره وكلام ان شاء الله، الله يفرحكم ويسهل عليكم. وبعد البنات كان عندهم علام الفرح، كان عندهم علام الفرح، فرح كان عندهم في العتبة وكل شيء تغير. ها انتم كتشوفوا السحر من الخصام والفراق على عتبة. المراة مولات القلم كخدمت لكم شي حاجة على عتبة على وديت علام فرح باش ما يكون، ودخلت فيها حتى الحنطيه. الحنطيه هي اللي خادماكم على علام الفرح. او البنت السمراء كان عندك شي جواج او شي جواج، ولكن عندك خدمة في العتبة ديالكم على علام الفرح، لان كنشوف الحنطيه دخلت في علام الفرح ان مع المراة مولات القلم على عتبة على خصام على فرق باش ما تكون حتى حاجة. لان كنشوف عندك غيار يا السمراء على مناسبة او عندك فرحه على عتبة، الله ياخذ الحق ان شاء الله، الله يسهل عليك. طابله المخزن كاينين وراق او كاينه حاجة ثقيلة غتشديها على طابله المخزن وكتمنيها ان شاء الله. كاين تليفون ان شاء الله مازال غيجيك التليفون، كتسني وغادي يجيك التليفون وغتفرحي عليه ان شاء الله، الله يسهل عليك يا بنت الجواد، مولات هاد الفن بنت الجواد، الله يسهل عليك والله يفرحك وما تقلقي وما تغيري. كانت علاقة انا اللي السمراء كانت عندك علاقة مع الحنطي، الحنطي فاشل، كان الحنطي هي المراة ديالو، كاينه مراة بيضاء عندها خصام وفراق مع راجلها، او كنشوف عندها السحر كتسحر راجلها، ولكن انت كتشوفي هاد السيد هذا ما بغى يشد معاك حتى شي طرق، ان كاينه مراة تابعه اللي عندها الاولاد، المراة البيضاء. لان كنشوف حتى شي طريق ما بغا يشدو معاك هذا الراجل، لان كنشوف عنده متزوج او مطلق، لان كنشوف عنده مراة فاشل معاه، لان عنده ولاد مع المراة البيضاء. لما دار معاك تحل، عارفين القضية من المراة البيضاء اللي تابعه الحنطي. ان شاء الله اختي، الله يخليكم والله يسهل لكم. بغات القراءة الخاصه، راه كنخلي النمرة ديال الواتساب، وان شاء الله دخلوا عندي الواتساب. اللي بغات القراءة ديالها مفصلة وتكون مطوله، ماشي غير بحال هكا في اليوتيوب، كان ما يمكنناش نطولوا في اليوتيوب. راه كتشوفوا كاع مالين الكارطه اللي كيديروا كارطه، ما يمكنش لينا نطولوا في اليوتيوب، كنعطيكم غير بعض المختصرات. واللي بغات، كما كنقول لكم، اللي بغات القراءة الخاصة ديالها تدخل عندي للواتساب، وكتكون قراءة مطولة ونقول لك كيفاش كنتعامل وكيفاش كنتواصل، وان شاء الله يكون خير. وما تنساوش، كنحماق عليكم وكنموت عليكم، وما تنساوش تدعموني، وما تنساوش ديروا les abonnés، واللي ما دخلش عندي دير abonner، الله يفرحكم. اللي دخلت القناة ديالي ودارت ليا abonner ودارت ليا مشاهده، بغيت ربي وهذا النهار يسهل عليها. شكرا، بارك الله فيكم، الله يحفظكم والله يسهل عليكم.